السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم مره اخرى في فيديو جديد، ولكن هذه الخطره في درس جديد اللي هو درس الاعداد العقديه. قبل ما نبدا نشكركم على كاع التساؤلات ديالكم وعلى كاع الانتقادات ديالكم لحد الساعه. هادشي تيزيد بينا لقدام. دونك نبداو بدرس جديد اللي درس جديد على كاع تلاميذ السنه الثانيه بكالوريا اللي هو درس الاعداد العقديه. وتنزيد ناكد ان الدرس مهم بزاف بالنسبه للناس المقبلين على لي كونكور اللي باغيين لي ديفيرون زيكول الميديسين دونتير فارماسي الانسان. هذا الدرس هذا ضروري كاين في الوطن، وضروري كاين في الكونكور. دونك خصنا نفهموه، مع انه درس ساهل فيه قوه العلاقات بزاف، قوه الفقرات والهندسه مكاينينش نحتاجو فيها في هذا الدرس هذا. دونك اول حاجه شنو هما الاعداد العقديه؟ واحد المجموعه جديده اللي تكونت لينا سميتها مجموعه الاعداد العقديه اللي ترمزوا ليها بالسي. هذه مجموعه الاعداد العقديه. دونك هاد الاعداد العقديه اي مجموعه نورمالمون خصنا نعرف الاعداد اللي تينتميو ليها كي دايرين. دونك هاد الاعداد العقديه خصنا نعرف كي دايرين في هاد المجموعه السي. شنو هما هاد الاعداد هاد؟ دونك هذا هو اول تساؤل. اي عدد عقدي ترمزوا ليه بزاف تيتكتب على هذا الشكل x plus y. i هو لو سامبول ديال انه سي ان نومبر كومبلكس صافي. دونك هذا العدد هذا اللي ما حداش i تيتسمى العدد الحقيقي لا بارتي غيال، ترمزوا ليه بالغيال دو زد. الرموز مهمه. y هو اللي حدا i ترمزوا ليه ايماجينير دو زد، يعني عدد تخيل. دونك من هنا منسميش ان العدد العقدي تيتكون من جوج اجزاء: الجزء الحقيقي يعني لا بارتي ريال، الجزء التخيلي هو اللي حدا اي ايماجينير دو زد. دونك هاد الاعداد هادو نعطيو مثال بصح كاينش مشكل نفرقوا بيناتهم. عندي زد تساوي 1 ناقص 2 اي. دونك الغيال ديال زد هو 1 والايماجينير ديال زد هو اللي حدا اي بالاشاره ديالو هو ناقص 2. دونك بين الحوايج مهمه هو انني نقدر نفرق بين الغيال والايماجينير. هادشي هذا غنحتاجو من بعد في الفقرات المقبله. اول فقره اللي خصني نتعلمها واللي مهمه بزاف هي الشكل الجبري لعدد العقد. الشكل الجبري لعدد عقدي. كيفاش الشكل الجبري؟ دونك هما تيعطيونا شي اعداد عقديه ما مكادينش على كتابه جبريه. دونك انا خصني نعرف اول كيفاش دايره هاد الكتابه الجبريه. هذا هو السؤال اللي نقدر نطرحو على راسي. دونك الشكل الجبري بسيط، هو كتبوا على شكل اكس بلس اي يكغيك. دونك الا بغيت نكتب عدد عقدي على الشكل الجبري خصو يكون مكتوب على شكل اكس بلس اي يكغيك، عدد حقيقي بلس اي عدد تخيلي. هذا هو الشكل الجبري. اذا داك الاعداد اللي ما تعطيوش لنا مكادين خصني انا نحاول نقادو. دونك جميع العمليات اللي تعرفوا عندنا في المجموعه الجمع، طرح، الضرب، القسمه، المرافق، المقلوب، كل شيء فالابل عندنا صحيح في المجموعه السي. تيتزاد لينا شرط واحد اللي مهم بزاف واللي بسيط وهو لا باز اللي جاتنا في المجموعه السي كامله اللي هي نكتبها بالزرق اي اس 2 تتساوي ناقص 1. دونك في هذا الدرس ان شاء الله غنطرق كاع الفقرات في الفيديوهات صغار نشرحوا كل فقره بوحديتها، عاد ندوزو التمارين كاملين غيكونوا تمارين مفصله في الاعداد العقديه. دونك اي اس 2 تتساوي ناقص 1. واخا نعطيو مثال تما طريقه الهامه ما نساوش. عندي زد تتساوي اي عامل 1 ناقص 2 اي. واش هاد العدد اول حاجه واش مكتوب على شكل عدد عقدي؟ عدد عقدي قلنا ولا عدد الشكل الجبري؟ الشكل الجبري واش مكتوب على شكل اكس بلس اي يكغيك. هنا تنلاحظ ان عندي عددين عقديين. دونك ما مكتوبش، غنحاول انا نكتبو. دونك هنا عندي الاقواس يعني باين ان خصني ندير النشر لهاد الشيء هذا. اي في 1 اللي هي اي، اي في ناقص 2 هي ناقص 2 اي اس 2. دونك زد تتساوي اي اس 2 شحال قلنا تتساوي ناقص 1، ولكن ما تنساوش ان بين هاد الجوج هادو بيناتهم الضرب، يعني اي ناقص 2 فوا ناقص 1.
دونك في الاخر غادي تعطيني زد اش تساوي اللي هي ناقص جوج ناقص واحد اللي هي جوج زائد اي، يعني لا بارتي ريال ديال هاد العدد هذا تساوي جوج، ولا بارتي ايماجينير تساوي واحد. دونك هاني كتبتو على الشكل الجبري اولا لا فورما الجبريك ديال هذا النومبر كومبلكس اللي عندنا هنا. دونك اول تطبيق اللي غنخدموه هو نفهمو كيفاش نديرو هاد الكتابه الجبريه. انا عندي التعابير طوال بحال التمرين هذا التطبيق هذا، ونخدموه اونصومبل وندوزو للفقره الجايه اللي هو التمثيل الهندسي لعدد عقدي. كيفاش نديرو التمثيل الهندسي ديالو؟ كاين المرافق عدد عقدي، كاين معيار عدد عقدي والشكل المثلثي. دونك هادو هما 5 الفقرات المهمه في الدرس اللي خصني نرد لهم البال. دونك ما تمشيوش، خليكم معنا في هذا التمرين هذا. دونك ندوزو دابا للتطبيق الاول اللي هو التمرين الاول. اكتب على الشكل الجبري الاعداد التاليه ولا اكريف سو فورمات جبريك لي نومبر كومبلكس ويف. دونك عندنا واحد 5 الاعداد خصني نحاول نكتبهم. عندنا النشر، عندنا المتطابقات الهامه، عندنا المقام. دونك حاول ندير في التمرين معظم الحالات اللي نقدروا نطيحوا فيهم. دونك غنخدموا جميع اونصومبل عفاكم. دونك زاد واحد الحاجه المهمه عندي في الدرس هو الحساب. الحساب زقلتيها بالحساب غتقدر تزقلها في التمرين. دونك 3 زائد جوج اي عامل اللي ناقص جوج زائد 5 اي ناقص 7 اي زائد 5. دونك زائد 1 تساوي عندنا عندي النشر. النشر 3 في ناقص جوج هي ناقص 6، 3 في 5 اي هي زائد 15 اي، جوج اي في ناقص جوج هي ناقص 4 اي، جوج اي في 5 اي اللي هي زائد 10 اي أس 2 ناقص 7 اي زائد 5. دونك نحسبو زائد 1 شحال غيساوي ناقص 6 اي ناقص 6 عفوا زائد 5 اللي هي ناقص 1. ها هي 15 اي ناقص 4 اي زائد 11 اي ناقص 7 اي اي أس 2 هي ناقص 1 ناقص 1 في 10 هي ناقص 10. دونك حسبنا ناقص 6 زائد 5 عطاتنا ناقص 1. 15 اي ناقص 4 هي 11 اي، ها ناقص 7 اي جبتها حداها اي أس 2 هي 10 10 فونا ناقص 1 هي ناقص 10. دونك زائد 1 شحال غيعطيني في الاخير؟ دونك ناقص 1 ناقص 10 هي ناقص 11 11 اي ناقص 7 اي دونك اللي هي 8 اي عفوا 3 اي 4 اي حساب. دونك اللي هي زائد 4 اي عفوا. دونك هنا الغياب ديال زاد تساوي غير زاد 1 تساوي شحال ناقص 11 والايماجينير ديالو تساوي ليا زائد 4. دونك هذا بالنسبه لزاد 1. نمشيو لزاد 2. زاد 2 عندي ليا ناقص 3 اي عامل ناقص جوج زائد 7 اي دونك زائد لا ناقص جوج زائد 7 اي ناقص جوج اي زائد 1 عامل ناقص 3 زائد 5 اي. دونك نحاولو نشرو هادشي هذا. زائد 2 تساوي دونك اللي هي ناقص 3 اي في ناقص جوج اللي هي 6 اي ناقص 3 اي في زائد 4 زائد 7 اي اللي هي ناقص 3 في 7 اللي هي 21 اي أس 2. دونك هنا ناقص ونفتح قوس ونشر هادشي هذا. جوج اي في ناقص 3 دونك هي ناقص 6 اي، جوج اي في 5 اي هي زائد 10 اي أس 2، واحد في ناقص 3 هي ناقص 3، واحد في 5 اي زائد 5 اي. دونك هنا زاد 2 تساوي اللي هي 6 اي، واحد اي أس 2 هي ناقص 1 ناقص 1 في ناقص 21 هي زائد 21 زائد 6 اي ناقص 10 اي أس 2. دونك ندخل هاد الناقص دونك زائد 3 ناقص 5 اي. دونك غنحاول نحسب هادشي هذا. زائد 2 21 زائد 3 هي 24 اي أس 2 هي ناقص 1 ناقص 1 في ناقص 10 هي زائد 10
6 إي زائد 6 إي هي 12 إي. 12 إي 12 إي ناقص 5 إي اللي هي شحال؟ دونك هي 7 إي. دونك شحال تعطيني زاد 2 تساوي 34 زائد 7 إي. دونك الغير ديال زاد تساوي 34 والإيماجينير ديال زاد 2 تساوي 7 إي. بالنسبة لزاد 3 زاد 3 شنو عندي؟ هي 2 ناقص 3 إي أس 2 زائد 4 إي عامل اللي ناقص 4 زائد 3 إي. دونك زاد 3 تتساوي متطابقة عامة هي 2 أس 2 اللي هي 4 نديرو متطابقة عامة ماشي مشكل. 2 أس 2 ناقص 2 في 3 إي زائد 3 إي أس 2. دونك زاد ناقص 4 إي في 4 هي ناقص 4 إي في ناقص 4 هي ناقص 16 إي زائد 12 إي أس 2. دونك زاد 3 تتساوي 2 أس 2 اللي هي 4 2 4 في 3 12 اللي هي ناقص 12 إي 3 إي أس 2 هي زائد 9 إي أس 2 حيت هاد الأس غيدخل على الإي وعلى 3 ناقص 16 إي زائد أولا شحال إي أس 2 ناقص 1 زائد 12 هي ناقص 12. دونك زائد 3 تتساوي هي شحال؟ هي 4 ناقص 12 هي ناقص 8 4 ناقص 12 ناقص 8 9 إي أس 2 إي أس 2 ناقص 1 9 هي ناقص 9 ناقص 12 إي ناقص 16 إي اللي هي ناقص 28 إي 12 زائد 16 اللي هي 28. دونك زائد 3 شحال تعطيني؟ اللي هي ناقص 9 ناقص 8 ناقص 9 هي ناقص 17 ناقص 28 إي. دونك الغيال ديال زاد تساوي ناقص 17 والإيماجينير ديال زاد تساوي ناقص 28. بالنسبة لزاد 4 زاد 4 دونك زاد 4 شنو عندي؟ هي 2 ناقص 3 إي على 3 ناقص 5 إي. دونك بالنسبة لينا هذا إي هذا داير بحال الجدر. الجدر ملي تيكون عندي في المقام تنحاول نحيد الجدر من المقام يعني تنضرب في المرافق حتى هنا غنحاول نضرب في المرافق. دونك شكون هو المرافق ديالو؟ 3 ناقص 5 إي بلاصة ناقص شوية زائد هي 3 زائد 5 إي نضربو في 3 زائد 5 إي. دونك شنو غتعطيني زاد 4 هذه أ ناقص بي عامل أ زائد بي متطابقة هما إيدونتيتير ماركا ناقص 3 إي ولا 5 إي أس 2 عفوا هنا غنشرح 2 في 3 6 2 في 5 إي 10 إي ناقص 9 إي ناقص 5 في 3 هي 15 إي أس 2. دونك زاد 4 تتساوي 10 إي ناقص 9 إي هي 6 إي دونك هي 6 زائد إي ناقص إي أس 2 اللي هي ناقص 1 ناقص 1 ناقص 15 هي زائد 15 9 ناقص 25 إي أس 2 هاد أس 2 غتدخل على الإي وعلى الخمسة. دونك شنو غتعطيني زاد 4 اللي هي 6 زائد 15 اللي هي 21 زائد إي صوم على 9 إي أس 2 ناقص 1 ناقص 1 ناقص دونك هي زائد 25. دونك شحال غتعطيني اللي هي 21 زائد إي على 9 زائد 25 عفوا اللي هي 34. دونك زاد 4 غتعطيني هي 21 على 34 غنفرق المقام زائد 1 على 34 إي بمعنى الغيال ديال زاد تساوي 21 على 34 والإيماجينير ديال زاد تساوي 1 على 34. بقى لينا زاد 5. دونك
غنمشيو لزاد 5 حتى هي ساهله. دونك شنو عندي زاد 5؟ زاد 5 اللي هي شحال؟ 5 ناقص 2 إي على 3 إي. دونك هنا كيما قلنا أن هاد الإي هذا داير بحال الجرد. دونك عندي إي في المقام بغيت نتهنى منه غنضرب في المرافق ديالو، دونك اللي هو نفسو إي، حيت أنا الغرض ديالي نحيد إي، يعني إلا ضربت شي إي في إي إي في إي غتعطيني إي أس إي 3 اللي غنعرفوها ناقص 1. دونك هنا تهنيت منه، معنديش مشكل. دونك البرانسيب ديالو بحال الجرد اللي هي 5 في إي اللي هي 5 إي ناقص 2 إي أس 2 على 3 إي أس 2. دونك تتساوي 5 إي 2 إي أس 2 إي أس 2 ناقص 1 مع الناقص هي زائد 2 على 3 في ناقص 1. دونك زائد 5 تتساوي 2 زائد 5 إي على ناقص 3. دونك نقدر نفرق هاد الرقم هنايا. دونك زائد 5 تعطيني ناقص 2 على 3 ناقص 5 على 3 إي. دونك الغيال ديال زاد تساوي ناقص 2 على 3 والإيماجينير ديال زاد تساوي ناقص 5 على 3. دونك هنا تيقولوا سالينا الجزء الاول ديال الدرس هذا اللي هو الشكل الجبري لا فورم الجبريك دان نومبر كومبلكس. دونك سي بارتي تري امبورطون. دونك افا ما تستهزئوش بها، شي حاجه اللي مهمه تقدر ناقص وحده تمشي ليا في كلشي. دونك في الوطني تيساعدو ولا تيقول لك بين عنه، اما في ليكزام اولا في الناسيون اولا في لي زيكزام في القسم اولا في لي كونكور تما هضره اخرى، حاجه اخرى خصنا ما نكونش نزيد الحساب. الحساب مهم بزاف. شكرا على التتبع ديالكم، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نتلاقاو في فيديو جديد.